السلام عليكم اخوت. دونك نكملو الكوريكسيون. بقينا هنايا ندوزو لا كيسيون سويفونت في لا طاش 2 اناليز دو سي سيستيم زد. غنشوفو دابا ليتود cinématique ديال هاد لو سي سيستيم. قالك à partir du document ressources et sur le document en réponse on vous demande de calculer la vitesse nmz en tours par minute du moteur mz au fonctionnement nominal. Donc, pour ce point de fonctionnement, la tension délivrée de la dynamo tachymètre est UDT qui s'élit 18 volts. D'accord. Donc, هادشي اللي كاين في document ressources. كاين extrait des caractéristiques ديال الموتور MZ et les caractéristiques ديال الدينامو tachymètre. D'accord. عندنا هنايا واحد الكونستانت دو فيتاس KE اللي كتساوي 6 ملي فولت بار tour par minute. دونك هاد لا كونستانت هادي هي اللي غادي نجبدو منها نورمالمون لا فيتاس، حيتاش عندنا لو تاكيمتر. لو تاكيمتر هو هذا دي تي لاصق في لو موتور. دونك هاد لو كابتور دو فيتاس، دونك على حساب العدد ديال روتاسيون ديال الموتور كيعطينا واحد لا طونسيون. داكوغ. دونك حنايا قالك يعني ها هي لا طونسيون ديليفري باغ لو تاكيمتر، وعطاك هنايا لا كونستانت ديال هذاك التاكيمتر. دونك غير نستعملوا هاد لا كونستانت هذه ونخرجوا لا فيتاس باش كيدور لو موتور. دونك الكا او شنو هي اليو دي تي اللي كيديليفريها سور لا فيتاس ديال الموتور. الا كان كيديليفريها 18 غنحسبوا شحال كتساوي الان ام زد. دونك الان ام زد كيساوي يو دي تي مقسومه على كا او. نديرو اون ابليكاسيون نيميريك. عندنا 18 الفولت ديفيزي بار 6 فوا 10 موان 3. حولنا الميلي فولت للفولت باش تمشي ليا الفولت مع الفولت ويطلع ليا التور بار مينوت للفوق. داكوغ. غادي تعطيني ان ام زد كتساوي 3000 تور بار مينوت. دونك فوالا دي كيسيون سامبل. ندوزو لا كيسيون سويفونت. توجور on se base sur les mêmes documents. Calculer la vitesse angulaire oméga pc en radians secondes et la vitesse de rotation npc en tours par minute de la poulie crantée. On donne la vitesse Vz كتساوي 0,5 متر سكوند. دونك هادو لي كاركتيرستيك ديال الموتور، ولكن دابا اللي تيهمنا هو لو سيستيم. دونك لو سيستيم دو ترانسميسيون. دونك قالك الا كان هذا كيديبلاصا بواحد لا فيتاس ديال 0,5 متر سكوند، شحال غادي تكون كدور هاد الكوروا كرونتي. ها هي البولي كرونتي باردون. دونك شحال غادي تكون لا فيتاس دو روتاسيون ديال هاد البولي كرونتي. الا كانت عندنا لا فيتاس خاصنا لو ديامتر ديال هاد البولي كرونتي باش نقدروا نابليكيو لا غولاسيون في ايكال ار اوميغا. دونك ها هي هنايا عاوتاني باينه احسن. دونك عندنا لا فيتاس باش كيديبلاصا الكوروا كرونتي، وباغيين الاوميغا بي سي باش كدور البولي كرونتي. دونك شنو خاصني لو ديامتر ديال البولي كرونتي باش نقدر نابليكي في كتساوي ار اوميغا. ها هو عطاو ليا كاركتيرستيك دو لا بولي كرونتي. diamètre primitif de la poulie cronté qui s'élit 84 mm. Donc directement je vais appliquer la formule V est égal à R oméga. Bien sûr la vitesse selon Z qui s'élit le rayon primitif de la poulie cronté fois oméga PC. Donc عندي VZ عندي RPC غنجبدو من DPC ونجبد دابا W oméga PC pardon. Donc RPC هو DPC sur 2. Donc oméga PC هي 2 fois Vz sur dpc. d'accord. غير بحال الا جبت هنا لو غيون وعوضتو ب dp sur 2. دونك جوج كطلع ليا الفوق وكيبقى dpc لتحت. غادي نعوض ديريكتومون. عندنا Vz كتساوي 0,5 وهذه عندنا بالمليمتر. دونك خصني نحولها للمتر باش نحصل على اوميغا بي سي اون راديون بار سكوند. دونك هادشي اللي غادي ندير. هذه خليتها كما هي 0,5 متر بار سكوند، ولكن هاد 84 اللي كانت بالمليمتر حولتها للمتر. دونك ضربتها في 10 أس ناقص 3. غادي ندير الكالكول غنلقى بان اوميغا بي سي كيساوي 11.9 راديون بار سكوند. الا ما حولتش هاد لا فالور غادي تجيني اوميغا كبيره، تجيني اوميغا صغيره بزاف. يعني غادي نقسم انايا 1 على 84 غتجيني اوميغا صغيره بزاف. دونك راه الا كملت الحساب غادي يجيني شي حاجه ماشي لوجيك. دونك نكملو دابا. قالك لا فيتاس دو روتاسيون ان بي سي. يلا شفنا هذه في البارت اللي قبل لا غولاسيون اللي كاينه ما بين اوميغا و ان هي اوميغا ايتيغال
2πn sur 60. Donc c'est le cas pour le polycranté. Donc oméga polycranté qui c'est 2π fois n polycranté sur 60. Alors n polycranté qui c'est 60 fois oméga pc sur 2π. oméga pc يلا حسبناها 11.9. Donc غادي نعوضوها directement. Donc l'avantage de la relation c'est que ما كنحول حتى شي حاجه. الا كانت هذه بالراديون بار سكوند ديريكتومون عندي هاد ان بي سي بالتور بار مينوت. دونك هذه هي علاش كنستعملوا هاد لا ريلاسيون هادي، راه غير التحويل والسلام، ولكن حنا واخدينها كريلاسيون يعني تنعقلوا عليها اوميغا كتساوي 2 بي ان باش ما كنديرش انايا التحويل لا والو. كنعرف بان الا كانت هذه بالراديون بار سكوند الان بي سي كيكون بالتور بار مينوت. دونك غادي نحسب نلقى بان الان بي سي كيساوي 113.64 tours par minute. Je passe question 17. En déduire la vitesse de rotation np en tours par minute du pignon d'adaptation et la vitesse de rotation nr en tours par minute à la sortie du réducteur, sans tenir compte du sens de rotation. Donc, le sens de rotation, c'est la valeur ou celle. Donc, je note np, pignon d'adaptation. Le pignon d'adaptation, donc, la vitesse de rotation de le pignon d'adaptation. داكور، واش هادي ولا هادي اللي الفوق؟ راه بيان سور كيطلب ليا هادي حيتاش من بعد جا قال ليا الان ار يعني لا فيتاس دو روتاسيون على سورتي دو ريديكتور هي لا فيتاس ديال هاد البينيون اللي لتحت. دونك في الاول بغا هادي، من بعد بغا هادي. داكور، دابا هادي باينه اللي الفوق. شحال هي لا فيتاس دو روتاسيون ديال هاد البينيون اللي هنايا؟ هي لا ميم فيتاس دو روتاسيون ديال البوليكرونتي. دونك ان بي ديال هاد البينيون دادابتاسيون اللي الفوق كتساوي لا فيتاس دو روتاسيون ديال البوليكوروا. دابا لا فيتاس دو روتاسيون في السورسي ديال الريديكتور، يعني لا فيتاس دو روتاسيون اللي في السورسي ديال الريديكتور هي لا فيتاس دو روتاسيون ديال هاد البينيون الثانيه ديال هاد البينيون الاخرى. شنو قال لي على هاد لو سيستيم هذا؟ قال لي اسيدي بان هاد لو سيستيم فيه موتور ريديكتور كورون كونتيني ان انسامبل دو دو رودونتي. مال هاد لي رودونتي un ensemble de deux redontés pignon d'adaptation du rapport égal à 1. شنو معنى لو رابور ديالهم كيساوي واحد؟ يعني ان لا فيتاس باش كيدور هذا هي لا فيتاس باش كيدور هذا. دونك شنو نقدروا نقولوا؟ غادي نقدروا نقولوا بان الان بي كتساوي ان بي سي كتساوي لا فيتاس على سورسي دو ريديكتور اللي هي لا فيتاس ديال هاد البينيون التحتانيه. هذاك الشيء علاش بيهم بجوج كنسميوهم بينيون. معروف بينيون هي اصغر يعني غودونتي في الميكانيزم. دابا بيهم بويسكو اي سون تيغو يعني نفس عندهم نفس الديامتر، عندهم نفس الزد، دونك كنسميوهم بهم جوج بينيون. دونك داكشي اش قالك اون ديدوير يعني ديريكتومون غادي تجبد هاد لي فيتاس دو روتاسيون اي سون تيغو كاملين كيساويو لا فيتاس دو روتاسيون ديال البوليكرونتي. فوالا. دونك ندوزو لا كيسيون سويفونت. قالك كالكولي alors le rapport de réduction R. Prendre 3 chiffres après la virgule. Le rapport de réduction. Le rapport de réduction. Donc, awa le moteur. D'abord, le rapport de réduction. Awa le rapport de réduction. هو اللي عندنا ما معروفش. دونك فاش شفت انايا هنايا يعني حتى شفت هنايا عاد عرفت دو كوا ساجيتي. دابا راه غادي معايا دقه بدقه. حسب معايا يعني عطاني في زد، قال لي حسب لي اوميغا بي سي، حسبت ليه اوميغا بي سي. قال لي جبد ان بي سي، جبدنا ان بي سي. من بعد ان بي سي قال لي جبد لي ان بي وجبد لي ان ار. دونك جبدناهم قلنا بانهم متساويين. دونك ان ار كتساوي 113. وديجا في الكاستيون الاولى كنا حسبنا بان ان ام زد كيساوي 3000. دونك الا كانت عندي لا فيتاس هنايا وعندي لا فيتاس هنايا، دونك نقدر نقول بان لو رابور دو ريدكسيون ديال الريدكتور هي لا فيتاس دو سورسي على لا فيتاس دونطري. لا فيتاس دو سورسي اشنا هي الان ار ياك، والان ام زد هي 3000. الان ار هنا ماشي ان ار. دونك الان ار هي يلا حسبناها، يلا ديدويناها من ان بي سي هي 113.64. دونك لو رابور دو ريدكسيون شنو هو الان ار ماشي ان او اللي كيساوي 113.64 لا 3000. داكوغ. دونك لو رابور هو 0.038. قال لي 3 ديال لي شيفر، دونك خديت 3 ديال لي شيفر. فوالا. دونك هو هذا لو رابور. ناخدو اون بيتيت بوز ونكملو. دونك نكملو كوريكسيون. بقينا هنايا
ندوزو دابا لا تاش سي لا ميم تاش ولكن غنشوفو دابا ليتود بارسيال دو سيركوي دو بويسونس دو موتور ام زد نشوفو شويه ديال الالكتريسيتي donc le partir du document ressource 4 et sur le document réponse 5 donnez le nom des appareils Q2 et D فين هما هاد لي زاباراي دونك غادي نمشيو للدوكيمون ressource 4 غادي نلقاو فيه schéma partiel du circuit de puissance du moteur MZ هي هادي schéma يعني de circuit de puissance اللي تيهضروا عليها دونك فين هو Q2 عطاني هنايا في الدوكيمون ريبونس هادشي هنايا شنو خصني نجاوب خصني نعطيه nom de l'appareil Q2 au nom de l'appareil D Q2 هي هادي Q2 دونك هادي ديجا شفناها في الكور ديال اليمونتي الا بغيتو الا كنتو مازال ما شفتوش من الاحسن ترجعوا تشوفوه باش تفهموا دو كوا ساجيتيل دونك شفنا بان هذا سي ان سيكسيونور بورت فيزيبل هو هذا سي ان سيكسيونور بورت فيزيبل كيفاش بورت فيزيبل يعني كيكونوا الداخل ديالو ها هما الا لاحظتوا كيكونوا في وسطو دي فيزيبل دونك علاش باش كيبروتيجيو لنا كونتر لي كور سيركوي الا وقع شي كور سيركوي ولا شي حاجه كيتحق ليا هذا الفيزيبل هذا وما كيتوندوماجاش ليا لو سيكسيونور داكوغ دونك اش كندير كنحيد هذا ليليمون هذا وكنجي كنركب واحد اخر في عاوطو وكنولي عاوتاني نرجع له فونكسيونمون بيان سور ملي كنكون حيدت لو كور سيركوي دونك هذا سي ان ايكيبمون دو بروتيكسيون شنو سميتو سيكسيونور بورت فيزيبل لو دي هو هذا الدي اللي تيهضروا عليه وهذا لو دي تا هو ديجا شفناه في لو كور ديال اليمونتي دونك هو هذا سي ان ديجانكتور مانيتو تيرميك شفناه في لو كور ديال اليمونتي دونك تا هو الدور ديالو تيحمي لنا كونتر لي سورشارج اي كونتر لي كور سيركوي دونك هو هذا كتلقاو السيمبول ديالو مكتوب فيه يعني ديجانكتور مانيتو تيرميك لو دي 1 ولا نقدر نقول غير ديجانكتور راه جو بونس المصحح يقدر يتساهل معايا الا قلت غير ديجانكتور اما لو فري نون ديالو هو ديجانكتور مانيتو تيرميك داكوغ دونك فوالا جاوبت هكا على لا كيسيون الا بغيتو تعرفوا اكثر شوفوا الكور ديال اليمونتي نخلي لكم في الديسكريبسيون دونك ندوزو لا كيسيون سويفونت قال لك كومبليتي لو شيما دو بون ريدريسور remplaçant les éléments manquants دونك ها هي شيما بارسيال اللي عندي هنايا واحد ريدريسور ها هو سي ان ريدريسور وإلا لاحظتوا عندي هاد البلايص خاويين هاد البلايص خاويين دونك قال لي عمر بلي ديود غادي خصني نعمرهم بلي ديود دونك بحال اللي كيسولك فين هو لو سونس ديال لو ديود واش خاصني نحط لو ديود دايز لهاد الجي ولا خاصني نحط لو ديود زي لهاد الجي هكا واش كيشوف هكا ولا كيشوف هكا دابا باش نجاوبوا على هاد السؤال غادي نشوفوا ان بتي رابيل هاد البتي رابيل عباره على واحد السؤال كنتحط للناس ديال اس تي او دونك قالوا لنا هنايا compléter le tableau en indiquant l'état de chaque diode bloqué au passant donc الا فهمنا فوقاش كيكونوا لي ديود بلوكي وفوقاش كيكونوا باسون غادي نعرفوا نحطوا لي بلوك كوريكتومون داكوغ هو هذا اللي عطاونا في الوطني دونك دابا علاش هادو محطوطين بهاد الطريقه هذه علاش ما يكونوش مقلوبين داكوغ دونك حنا غنجاوبوا على هذا السؤال باش نفهموا علاش كيكونوا لي ديود دايرين بحال هكا دونك قال لك لي ديود دي 1 دي 2 دي 3 ولا طونسيون فاش كتكون بوزيتيف شنو هي ليطا ديال هاد لي ديود ولا طونسيون فاش كتكون نيجاتيف شنو هي ليطا ديال هاد لي ديود دونك لا طونسيون فاش كتكون بوزيتيف كتسمى l'alternance بوزيتيف دونك بوندون l'alternance بوزيتيف اشنو عندنا بحال كيكون عندنا هنايا لو سينيال يعني البلس هو اللي جاي دونك هاد l'alternance بوزيتيف يعني لو سينيال البلس هو اللي جاي داكوغ فاش كيكون جاي لو سينيال بلس كيجي لنا مع هاد لو سونس هكا ياك كيجي دايز كيلقى هنايا جوج ديال لي ديود كيلقى دي 1 يعني بلوكيا كيبغي يدوز من هنا كيلقى الي بلوكي دونك كيجي كيدوز مع دي 2 داكوغ غادي يجي يدوز مع دي 2 دونك عاوتاني هنايا غادي يبغي يمشي لهنايا كيلقى بان دي 3 بلوكي داكوغ دونك ها هي عندنا دي 1 و دي 3 بلوكي كيمشي مع دي 2 وكيكمل الطريق ديالو لا شارج دونك ها نتوما الا لاحظتوا كتجي عندنا هنايا لالتيرنونس بوزيتيف غير هاد لا بارتيه بوزيتيف ها هي داكوغ كتمشي لا شارج وكترجي ترجع مع الطريق ديالها وتجي لهنايا كتجي لهنايا كتلقى عاوتاني جوج ديال لي ديود قدامها هاد دي 1 ديجا قلنا بانه بلوكاتو هاد لالتيرنونس بوزيتيف من الجهه الاخرى
ما يمكنش يجي يعني لا طونسيون هنايا، راه ديجا بلوكاتو هاد لا طونسيون بوزيتيف من هنايا، سينو راه يوقع كور سيركوي. دونك وبيان سور ما هادشي ما يمكنش يوقع حيتاش الضو كيختار لو شومان لو بلو فاسيل. دونك غادي يلقى بان هذا بلوكي، ما غاديش يحمق راسو، غادي يمشي مع هاد الديكات اللي ساهل. داكوغ عاوتاني غادي يجي لهنايا، غادي يلقى بان دي 3 ديجا تا هو بلوكي، وكاين هنايا واحد الشومان بلو فاسيل، غيمشي مع لو شومان لو بلو فاسيل. داكوغ. دونك دابا شنو كنلاحظوا بان هاد لي ديود D2 و D4 ils sont passants conduisent و D1 و D3 ils sont bloqués. داكوغ. هادشي اللي كيوقع في l'alternance بوزيتيف. مالوريزمون هاد الشيما ماشي بحال الشيما اللي شفنا قبل. دونك غادي نتبعوا نفس الشيء هنايا. دونك ها هي l'alternance بوزيتيف جايه من هنايا، غادي تلقى بان D1 و D3 دونك غادي تبلوكي ليا D3 وغادي دوز مع D1. داكوغ. غادي تجي لهنايا عاوتاني غادي تلقى بان D2 ميمكنش دوز معاه، دونك كتبلوكي D2 وكدوز بحالتها لهنايا لا شارج. داكوغ. غادي تجي ترجع دوز اترافيغ لا شارج وترجع لهنايا. دونك شنو غادي تلقى؟ غتلقى بان D3 ديجا بلوكاتو منين هذيك لالتيرنونس بوزيتيف منين دازت هنايا بلوكاتو، دونك ما يمكنش دوز مع D3. غادي تختار لو شومان لو بلو فاسيل وغادي دوز اترافيغ D4. دونك شكون هما لي ديود باسون باردون فهاد لو كا؟ هي لو ديود D1 و لو ديود D4. دونك غادي نقول بان D1 باسون و D4 باسون و D2 و D3 تبلوكاو، دونك اي سون بلوكي. نشوفو عاوتاني بوندون لالتيرنونس نيجاتيف. بوندون لالتيرنونس بوزيتيف كنريزونيو بحال هكذا، كنتخيلو بان لا طونسيون جايه من التحت. داكوغ. بحال هذا هو البلوس وهذا هو الموان. قبيله كنا كنقولوا بان هذا هو البلوس وهذا هو الموان، دابا في لالتيرنونس نيجاتيف كتعكس. دونك بحال اللي كيولي لا طونسيون جايه عندي من الجهه الاخرى. ها هي هذه الزرقاء هي لا طونسيون اللي كتهمني. دونك لا طونسيون الزرقاء جايه من هنايا، غادي تلقى بان الديكات يعني غادي يكون كتبلوكيه وكتختار لو شومان لو بلو فاسيل، كدوز اترافيغ D3. دونك كدوز اترافيغ D3 كيكون باسون، كتمشي دوز على لا شارج وتجي عاوتاني ترجع ليا لهنايا، كتلقى بان D4 راه ديجا مبلوكي من الجهه الاخرى. دونك كتختار لو شومان لو بلو فاسيل ودوز ليا على D1. واش علاش ما ترجعش لهنايا؟ ديجا D2 قلنا بانه بلوكاتو لالتيرنونس نيجاتيف منين دازت من هنايا. دونك والضو كيختار لو شومان لو بلو فاسيل، دونك كيرجع بحالاتو من هنايا ويرجع يشد السيركوي ديالو. داكوغ. دونك او توتال كنلقاو بان D1 و D3 كوندويز و D2 و D4 سون بلوكي. دونك هاد لو ريزونمون هذا عاوتاني غادي نشوفوه هنايا. دونك الا كانت عندنا لالتيرنونس نيجاتيف جايه بحال هكا، دونك غادي دوز اترافير D2 وغادي تبلوكي ليا D4. داكوغ. وغتمشي لا شارج غترجع لهنا، غتلقى D4 ديجا مبلوكي، دونك غادي دوز اترافير D3 وما تكملش اترافير D1. علاش؟ حيتاش D1 راه منين داز هنايا راه بلوكاتو. داكور. دونك غادي دوز اترافير D2 ودوز على لا شارج، D4 ديجا مبلوكي وترجع مع D3 وترجع بحالتها. دونك D2 و D3 هما لي باسون في هاد الحاله والاخرين ils sont بلوكي. دونك ها هو هكذا كيفاش كيكون الفونكسيونمون بلو رابيدمون. دونك فاش كيكونوا البلوس هكا كيمشي لالتيرنونس بوزيتيف، وفاش كتكون لالتيرنونس نيجاتيف هادو هما اللي كيكونوا اكتيف. داكوغ. دونك باش في التالي يكون عندنا توجور غير لالتيرنونس بوزيتيف هي اللي تكون كتخرج ليا. دونك دابا هذا هو لو رابيل، غنحاولوا نابليكيو هادشي على هاد الشيما اللي عندنا. دابا ها هو عندي لو ترانسفورماتور هنايا. دونك انايا خاصني فاش تجي لالتيرنونس بوزيتيف دوز ليا مع دي ديود، وفاش تجي لالتيرنونس نيجاتيف دوز ليا مع لي ديود الاخرين. دابا غادي نشوفوا نحاولوا نتبعوا لالتيرنونس بوزيتيف. دونك لالتيرنونس بوزيتيف الا جات لي من هنايا، ها هي لالتيرنونس بوزيتيف تجي لي من سوبوزون بان L1 L2 هي لالتيرنونس بوزيتيف. دونك L1 L2. داكوغ. دونك L1 غادي تجي لي من هنايا وتجي لهاد لو بوين هذا. داكوغ. دونك الا جات لهاد لو بوين هذا خاصها تمشي ليا مع هذا، ها هو خاصها تمشي ليا مع هذا وخاصها تلقى هذا بلوكي ياك، ودوز ليا ديك الساعه لا شارج وترجع بحالتها ودوز مع دي 3. داكوغ. باش ترجع ديك الساعات من هنايا وترجع ل L2. داكوغ. دونك نعاود غادي تجي ليا مع L1 ها هي وتهبط لهنايا، غتجي لهاد لو بوين. هاد لو بوين هو هاد لو بوين هذا هو،
غادي دوز ديك الساعات اترافير دي 2 وتجي لهنايا خاصها تلقى واحد الديود بلوكي. دونك الديود لو سونس ديالو داير بحال هكذا، وغادي تهبط تمشي لاشارج وترجع لهنايا وتمشي مع دي 3. علاش؟ حيت غادي تلقى واحد البلوك هنايا بلوكي اللي جات لا طونسيون هنايا واختارت هاد الديود دي 2 وما دازش من هنا، حيتاش هنا خاص يكون واحد لو ديود بلوكي باش ديك الساعات نديرو داك لو برينسيپ اللي شفنا قبل. داكوغ، دونك كنعرف بان دي 1 خاص يكون داير بحال هكذا، وكنعرف بان دي 4 خاص يكون داير بحال هكا. دونك ها هي رجعت ليا لالتيرنونس بوزيتيف بحال هكذا. دابا نشوفوا لو سونس الاخر واش حتى هو متحقق ولا لا. الا كانت دابا لا طونسيون جايه من L2 وخاصها ترجع مع L1، دونك الا كانت جايه مع L2 خاصها تجي ليا مع هنايا، يعني هكذا اترافير لو ترانسفورماتور وتجي لهاد لو بوين هذا هو. دونك غادي تجي بحال هكذا. داكوغ، دونك غادي تجي هكذا، غادي دوز اترافير دي 4 وتمشي لا شارج وترجع بحالتها. دابا هي منين جات هنايا راه كانت بلوكات دي 3 عاد دازت اترافير دي 4. داكوغ، ومنين غادي تجي ترجع لهنايا ما يمكنش ترجع دي 3 حيتاش بلوكاتو فاش كانت دايزه، وغادي تجي لهنايا ودوز اترافير دي 1 وترجع ليا ل L1. فوالا هي رجعت ليا ل L1. دونك جو سوي سور بان هذا هو لو سونس اللي خاص يكون فيه لي ديود. جو سوي سور دونك راني ما غالطش وشفت l'alternance بوزيتيف وشفت l'alternance négative. Donc ندوز على la question suivante. قال calculer la tension I2 de sortie du transformateur T2 on donne M est égal à 0,218. Donc عطاني le module ديال le transformateur. Donc عندي هنايا par définition le module هو la tension secondaire à la tension primaire. دابا انا عندي لا طونسيون في البريمير هي 220 فولت، هو باغي لا طونسيون في السكوندير في السورسي ديال الترانسفورماتور. دونك غادي نابليكيها. هو عندي الام، عندي اليو 1، غادي نجبد يو 2. يو 2 هي ام فوا يو 1. غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك. بيان سور يو 2 هي 0.218 فوا 220. غنحسب غنلقى يو 2 كتساوي 47.96 فولت. دونك جو باس question 23. قال que signifie la valeur 100 voltampères indiqué sur la plaque signature du transformateur T1. Donc il a لاحظتوا le transformateur T1 fait 220 volts على 24 volts. Donc tension primaire, tension secondaire. هاد 100 voltampères قال لك شنو معناتها؟ 100 voltampères هي la puissance apparente. شنو معنى la puissance apparente؟ شفنا يعني كاين هنايا في لو كور اليمونتي، يعني الترانسفورماتور ولا اي ريسبتور اللي كيكونسومي ليا لا بويسونس كيكون فيه 3 ديال لي بويسونس. كيكون فيه لا بويسونس ابارونت اللي هي اس كتساوي اليو فوا اي الفولتاج فوا لامبيراج. كتكون عندي لا بويسونس رياكتيف ولا بويسونس اكتيف. لا بويسونس اكتيف بي هي اليو فوا اي فوا كوسينوس في افيك كوسينوس في هو ديفازاج، هادي كتكون ان وات. وكاين عندي لا بويسونس رياكتيف اليو فوا اي فوا سينوس في كتكون اون فولت امبير. داكوغ، دونك هاد لو تريونغل خصك تكون عارفو بالنسبه ل تو لي ريسبتور. وبيان سور كما كتشوفوا علاش دايرينهم هنا في واحد المثلث، حيتاش عندي العلاقه ما بين لا بويسونس ابارونت ولا بويسونس اكتيف ولا بويسونس رياكتيف بيتاغور. دونك اس كاري كتساوي بي كاري بلس كيو كاري. دونك انا دابا ما ندخلش في هاد الديتاي. سولني اشنو هي 100 فولت امبير، غادي نقول ليه بان هي لا بويسونس ابارونت ديال الترانسفورماتور. فوالا 100 فولت امبير سينيفي لا بويسونس ابارونت. دونك نوقفوا حتى هنا باش ما نطولش بزاف الفيديو.